aussi rempli de coopération. سعيد بهذه المناسبة لتوقيع على العقد ما بين شركة سوناتراك وشركة جوبلان لإمداد سلوفينيا بالغاز الطبيعي عبر الأنبوب العابر على إيطاليا. هذه اللبنة الأولى من التعاون مع جمهورية سلوفينيا في هذه المناسبة السعيدة، اللي راح يكون كذلك كما اتفقت مع معالي الوزير على إعداد برنامج عمل ما بين وزارة الطاقة والمناجم ووزارة البنية التحتية سلوفينية في إطار التعاون في عدة مجالات: الطاقات المتجددة، التطوير كذلك مع سوناتراك الأعمال في البترول وكذلك في الديجيتال، وكذلك بالنسبة للمناجم وكيفية التنسيق مع مع وزارة الطاقة والمناجم وكذلك سلوفينيا في هذه المجالات. I think that historical day that is happening today for both countries. أعتقد أنه يوم تاريخي لكلا البلدين. أنا جد سعيد بإعلان توقيع مجمع جيوبلين وسوناتراك لعقد لإمداد سلوفينيا بالغاز الطبيعي لمدة 3 سنوات. التوقيع على هذا العقد هو جد مهم بالنسبة لسلوفينيا، وأظن أنه كذلك بالنسبة للجزائر.